السلام عليكم ومرحبا بكم في الحياة سهلة مع أم أحمد. فيديو جديد وروتين جديد على القناة. روتين نهاية أسبوع وزيد مع العطلة تاع الدراري ما يقروش. المهم راح نشارك معكم بعض الأفكار نتمنى تنال إعجابكم وتستفادوا منها ولو بالقليل، مع همسة أو نصيحة أخوية لي وليكم. وبسم الله على بركة الله. بالنسبة ليوم السبت أو الويكند ضروري ننوض قبل الأطفال والزوج باش نحضر فطور صباح مريقل، يعني ماشي كبير وفاخر، ولكن نبدلو على أيام الأسبوع اللي فيها غير الجري. وأول حاجة حضرتها في هذا الصباح كانت كيك يومي بالياغورت الطبيعي، رائحة شهية وطيبة، دارت واحد الجو هادئ ودافئ مع الصباح في المطبخ. وطبعا الوضع بكري راح يساعدنا على أننا رايحين نكونوا ناشطين ويكون عندنا الوقت باش نوجدوا وصفات لعائلتنا الصغيرة تفرحهم، وبالتالي تفرحنا خصوصا احنا الأمهات. راح نشارك معكم وصفة هذا الكيك في الفيديوهات القادمة بإذن الله باش ما يجيناش الفيديو طويل. واليوم راهي جاية لعندي أختي وأولادها ربي يحفظهم، اتصلت بي البارح فطلبت منها أنها تزيد تتصل وتعيط لأخواتي الآخرين ويجوا لعندي كامل مع بعض، يعني ولات عرضة، والعرضة لازم لها ورقة وستيلو حتى ولو كانت بسيطة. ضروري التخطيط المسبق والورقة والقلم باش نعرف وش راح نحضر وش عندي في البيت ولا وش ناقصني من مكونات، وش نقدر نوجد من قبل، يعني كل هذا باش نسهل على روحي المهام وكل الخطوات تكون سلسة وبدون ضغط وفي وقت قصير وبأقل جهد. وهنا حبيت نقول واحد الهمسة لأخواتاتي كنت قريت عليها ذات مرة وراقت لي على الاجتماع العائلي، ونقول هنيئا لبعض العائلات اللي مخصصين يوم في الأسبوع أو في الشهر بحياة والديهم أو بغيابهم بمناسبة أو بدون مناسبة، ويجتمعوا الأخوان والأخوات مع بعضهم البعض. وفي بعض الأحيان نشوفوا عائلات كبيرة مجتمعين، الإخوة والأخوات وأولادهم الله نقولوا ما شاء الله أسرة ملائكية يرفرف عليها السلام من كل جانب. والحقيقة والله غير صحيح، بل الحقيقة أن أفراد هذه الأسرة يصبروا على بعضهم البعض، يتحملوا أخطاء بعضهم البعض. وعلاش؟ باش تبقى اللحمة قوية البنيان ثابتة الأركان على جل صلة الرحم والمحبة بين الإخوة والأخوات. صلة الرحم ما هيش خيار كالصداقات ولا العلاقات المصلحية، بل هي صنف من بر الوالدين أداؤها واجب والتقصير فيها عقوق. نسأل الله الهداية لي ولكم، وربي يفيقنا بعيوبنا والله المستعان. وبعد ما كملت لائحة أو قائمة المهام بديت بتحضير الديسير أو التحلية اللي كانت عبارة عن كيكة باردة. مكونات بسيطة، طريقة تحضير سهلة، والأهم أنها تحلية لذيذة جدا. نحتاج فيها ل3 مكونات فقط: قطعتين جبن وأنا استعملت لو شيف، علبتين صغار كريمة سائلة، ونصف علبة حليب نيستلي. طريقة سهلة وإن شاء الله تكون الخطوات واضحة في الفيديو. وبعد ما توجد الكريمة نبدأ في مونتاج الجاتو أو البسكوي اللي نغمسه في قهوة سادة بدون سكر، ولازم تكون سخونة شوية يعني ماشي باردة باش يشربها الجاتو في ساعة. أنا استعملت جاتو كاسكروت، وهكذا طبقة بسكوي وطبقة كريمة حتى نكمل.
ودرك نخليها ليلة كاملة في الثلاجة، وفي اليوم الموالي راح نزينها على حساب واش عندك في البيت. والله تجي أكثر من رائعة، خصوصا وأن جاتو كاسكروت يجي صامت، ولكن مع إضافة الكريمة والقهوة نتحصل على نتيجة لتحلية روعة. نتمنى تجربوا هذه التحلية، يعني مكوناتها بسيطة وطريقة تحضيرها سهلة. وهنا راني نقولكم باللي جات ما شاء الله. وانا حبيت نتقاسم معكم بعض اللقطات من طاولتنا البسيطة بدون اواني فاخرة ولا لي سيرفيس، المهم بسيطة جدا ولكن مليئة بالدفء والمحبة. درنا شوربة فريك، طاجين حلو، بوراك وميني بيتزا يعني حاجة مقلية وحاجة في الكوشة، وقليت شوية طماطم وفلفل حار في بلاصة الحميص. والطبق الرئيسي كان طاجين بكريات اللحم الدجاج بولياشي بالزيتون الأخضر شرائح، وزدت معاه أرز باش يجينا زاكي وكونسيستون في نفس الوقت. وبلا ما ننسى السلطة الخضراء اللي نسيت ما درت لهاش الطماطم واللهم ديمها نعمة واحفظها من الزوال. وحبيت نختم معاكم الفيديو بلقطات من عيد ميلاد بنتي آلاء ربي يحفظها اللي كان في الأسبوع الماضي. وبالمناسبة هي اللي وجدت الطاولة والديكور، وباباها شرى لها الكاطو. أبسط طاولة عيد ميلاد في اليوتيوب. نقول لك عيد ميلاد سعيد أميرتي، كل عام وأنت صديقتي وأنت ملكة حياتي، ربي اكتب لها الخير والسعادة في أيامها القادمة. وهنا ما بقى لي غير نقولكم الى فيديو قادم باذن الله. اترككم في رعايه الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.